تكنولوجيا في بلادنا دخلت جديده، شغل ماشي من بكري من بكري. هذه انترنت وهذا smartphone وهذا décodeur وزيد وزيد. كاين اللي واكبها وكاين اللي شوية شوية مازال ما واكبهاش، surtout les vieux تاوعنا، كاين اللي سي يواكبها وكاين اللي والو حبيبنا. خلاص الانترنت يا شيخ، عطينا نخلصوا انترنت. وشنو ال système هذه تاعك انت؟ كل شهر عطيني citerne citerne، انت déjà تجي كي القرعة تحق citerne. يا شيخ ماشي citerne، الانترنت. وشنو ال citerne هذا؟ كان les jerrycans اللي كان تعمر stocké في الدار. la connexion، connecter بيها مع صحابي نشوف les vidéos منها. connexion، واش من la collection هذه تاعك؟ الناس يديروا collection في الطوموبيلات، يديروا collection، انت دير les connexions في الماء. يا شيخ دوك انت les connexions، ni فيسبوك ni فيسبوك. واش دير فيسبوك؟ ن connecter مع صحابي. هاي امشي ليه، هاي امشي. جيل تاع اخر الزمان هذا. كاين اللي يحب يفهم وراسو خفيف وثم يرفد، وكاين اللي يطول باش يفهم. راني نقول لك يطول، و bien sûr شكون اللي يتعذب معاه؟ غير اللي يعلمو مسكين. يا الحاج يا نعم وليدي. يا الحاج نبص لك القميص ديالك. ايه ريح tranquille دوك، انت ما تعرفش تفهم انت. شحال ما كاينش وين مصباح زوج قفالي ما قدرتش تحفظهم الحاج. ها قفله تعبزها هاي ليك ها. وال schéma هذا هاوليك دق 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 دق، هذا داروه باش ما يسرقولكش واش كاين داخل ما يشوفوش عليك. والخضره ت répondi. تعرفوا واش قاعد تفهموا انتم les jeunes هذوما؟ حاج ها راني معاك بلاقه. شوف قفله schéma هذايا ها دق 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 يخرج لك الخضرة ت couper. هاك تلفتها لي والله غير يا الحاج مصباح، وانا راني راه عندي les cours دوكا. الخضرة ت répondi والحمراء ترفد. خلاص فهمت يا سهل. c'est bon سهل. واش فهمت يا الحاج؟ قلت لك الحمراء ترفد قلت لي ساهل. الحمراء ت couper والخضره ت répondi. خلاص فهمت. راه ما حبيش تخرج لي هذيك، ما حبش كاع يشعل. الحاج شفت واش فهمتك من الصباح؟ يا انسى. شفت ال numéro ات كاين 1 حتى 9. نعرفهم تعرفهم؟ نعرفهم حافظهم مليح. شد هذا شد الخضراء حمراء. هذا واش عندك؟ c'est bon. خلاص فهمت. نروح نقرا الحاجة. كيفاش نعيط الوردية؟ وحي للامهات والتكنولوجيا، monde واحد اخر. تقدر تريح 5 سوايع في ال PC باش تكتب كلمة واحدة في ال clavier. Alors là كي تكون ت chercher على حاجة في جوجل، ايه عوام وسنين باش تكمل phrase. هكذا على بالي سما هذيك مكبوبة السعد بالقوقة هذاك ولا واش يسموه؟ ها هيا حنونه ومن بعد حنونتي ومن بعد هيا bye bye، هيا bye bye. اليوم ندخل القوقة ما نفريهاش، انا يقولوا لي ماكلتك محروقة وماكلتك ها ايه كيفاش انا نديرها مع هذا؟ بصح معليش نتعلم. هذا القوقة هاي والله دوكا واش نكتبو؟ كوزينه الطبخ. ايه الطبخ سما وين راهي دوكا؟ طا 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 هاي ليك. ومن بعد البا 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 هاي ليك. من بعد الخا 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 يا حوجي هادي حا ماشي خا طبخها ولا ما اصبر كيفاش ن supprimer الحية هادي. هاي ليك ها والخا هاي تحتها سوا سوا سبحان الله. ها واش هذا الديناصور هذا؟ و imaginez معايا يا حبيبنا، يماك ماهيش ساكنة معاك بصح amie معاك في الفيسبوك وتحب تهضر معاه في conversation ومعاه هي الطير و rapide، اطول conversation في ال monde ديال روجي. التكنولوجيا سهلت بزاف صوالح، بصح صعبت على les parents العسه تاع ولادهم، surtout مع les smartphones. ولات ما تقدرش تعرف الا يقرا به، الا يلعب به، الا يكونيكتي به، الا واش راه يدير به. الله يسترنا فيه كلش هذاك التليفون. رقدت فلاح؟ لا مليح باش ما يخرجش البرا ولا يرقد بكري. الحمد لله ما يبدل الطبيعة. ايه انا بيت خبا. التكنولوجيا هذه فيها وعليها، من جانب تخدمت باش تسهل على الانسان المعيشة تاعو، بصح من جانب واحد اخر بعدت الناس على الحياة الحقيقية. ولا الواحد للاسف الشديد 24 ساعة هو لاصق في ال PC تاعو ولا في التليفون تاعو. حبيبنا مريح معك بصح عقله ماهوش معاك. حتى الوالدين ما ولاوش قادرين يتبعوا مليح ويراقبوا ولادهم من les risques تاع الانترنت. ان شاء الله ربي يعطينا خيرها ويبعد علينا شرها. انا بقى لي غير نقول لكم ربي يثبتنا ويثبتكم، وصحة سحوركم وسلام.